السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نشوفوا كونتور 5 à cycle incomplet. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نبداو بالانتروديكسيون. دونك ديما كنذكروا بلو مود دو كونتاج. عندنا لي كونتور à cycle incomplet. دونك كونتي تو لي نومبر، دونك كيدوز ليا على تو لي نومبر. Très bien. بالنسبة لي كونتور à cycle incomplet، دونك كونتي دي نومبر inférieur de la valeur max. Donc inférieur de la valeur maximale. Très bien. Le cours نتاعنا ان شاء الله باذن الله غادي يكون سو فورم ديال ليكزيرسيس اللي غادي نفوهو به كونتور 5 à cycle incomplet. Donc à l'aide de bascule JK غادي نخدمو بلا bascule JK. On va faire un compteur 5 modulo 6. On va faire un compteur. Donc عندنا compteur و 5 و modulo 6. Très bien. Donc اول حاجه نفكروا فيها هي لو نومبر دو bascule. Donc عندنا compteur 5 modulo 6 permet de compter jusqu'à des valeurs différentes de 0 à 6 moins 1. Très bien. Donc, il y a 5. Donc, on a compteur 0, 1, 2, 3, 4, 5, 5, on va revenir à 0. Donc, on va dire 0 jusqu'à 5, on va dire 0. Le nombre 5 est le plus grand. Donc, on va encadrer entre deux valeurs, 2 à la puissance et 2 à la puissance. Donc, on a 5 encadré le 4 ou le 8. Donc le 4 est 2 à la puissance 2 ou le 8 est 2 à la puissance 3. Donc le 3 est le nombre de bascules. Donc on a besoin de 3 bascules. Très bien. Donc comme on voit, on a 3 bascules. Donc on peut les brina qui 0, qui 1, qui 2 ou bien qui 1, qui 2, qui 3 les brina. ولا كي ا كي بي كي سي اللي بغينا حنا نسميهم. حاجه وحده اللي خصنا نردوا ليها البال. دونك عندنا لو بيت لو بوا فيبل و لو بيت لو بوا فور. دونك ديما هي لا برومي ا غوش اللي هي لو بوا فيبل، وبالنسبه لا ديرنيير هي لو بوا فور. دونك ديما خاصنا ناخذوا اون كونسيديراسيون هاد الملاحظات نتاعنا. تري بيان. دونك عندنا السيكل دو كونتاج. عندنا كونتور 5 موديلو 6. عندنا on représente le cycle de comptage par un des graphes suivants. Donc هذا هو الجراف نتاعنا. غادي نمشي لنا من 0 1 2 3 4 5 et revenir à 0. donc ما يكملياش 6 و 7. donc هذا هو لو كونتور انكومبلي. بالنسبه للطابل نتاعنا دونك عندنا 3 باسكول. دونك كل باسكول غادي يعطينا واحد السورتي. دونك عندنا كي 2 كي 1 كي 0. دونك لي باسكول نتاعنا غادي يعطيوني واحد لي زيتا، كل واحد غادي يعطيني واحد لا سورتي. هادوك لي سورتي غادي يكونوا ليا واحد لو نومبر. دونك غادي يبداو ليا من 0 وال 1 وال 2 3 وال 4 وال 5 اي ريفونير ا 0. دونك ما غاديش يكمل ليا الحساب ديالنا. تري بيان. دونك عندنا لا طابل دو فيريتي نتاعنا. دونك غادي نخدموا بلا ميم مانيير باش خدمنا لي كونتور ا سيكل كومبلي. دونك عندنا ليتاب بريسيدون عندنا ليتاب فيتور. دونك عندنا ليتاب بريسيدون غادي نعطيوهم كي 3 كي 2 كي 1 وليتاب فيتور كي 3 بليس كي 2 بليس و كي 1 بليس. بالنسبه اول كومبينيزون اللي غنديرو عليها هي من 0 فير 1. دونك 0 هو ليتاب بريسيدون وال 1 هو ليتاب فيتور. دونك عندنا 0 هو ليتاب بريسيدون. دونك 3 0 و 0 0 1 هو ليتاب فيتور. ابري غادي يولي ليا ال 1 هو ليتاب بريسيدون و 2 هو ليتاب فيتور. تري بيان. دونك عندنا 0 0 1 غادي يمشي ليا 0 1 0. ابري غادي يولي ليا 2 هو ليتاب بريسيدون غادي يمشي ليا فير 3. دونك عندنا 0 1 0 غادي يمشي ليا 0 1 1. ابري غادي يولي 3 هو البريسيدون وغادي يمشي ليا الفيتور اللي هي ال 4. دونك عندي 0 1 1 غادي يمشي ليا ال 1 0 0 اللي هي ال 4. اي ابري غادي يولي ليا 4 هو البريسيدون ايتاب بريسيدون و 5 هي ليتاب فيتور. دونك غادي يولي ليا 1 0 0 غادي يمشي ليا ل 1 0 1. ابري غادي يمشي ليا من 5. دونك هذه هي ليطا اللي خاصني نخدم عليها. دونك من 5 ريفونير ا 0. دونك غادي يمشي ليا 0. دونك ليطا بريسيدون اللي هي 5 دونك هي 1 0 1 وليطا فيتور اللي غادي افيشي ليا هي 0 0 0. تري بيان. دونك هذا هو لا طابل دو فيريتي نتاعنا. دونك عندنا لا طابل دو فيريتي ممكن نخدموه بواحد ان دوطخ مانيير. دونك عندنا كي 3 كي 2 كي 1. دونك من 0 ل 1 دونك كيتافيشا غير لو نومبر الاول وغادي يمشي ليا لو نومبر الثاني اللي هو من 0 فير ل 1. ابري غادي يولي ليا من 1 فير 2 من 2 فير 3 من 3 فير 4 من 4 فير 5 وغادي يرجع ليا من 5 فير 0. دونك كما كنشوف هذيك ليطاب فيتور هي اللي كتافيشا في لا لين دوزيام لين وديما حنا غاديين عاوتاني كتولي هي ليطاب بريسيدون كتمشي ليا لا لين سويفون اي انسي دو سويت. دونك هذا لا طابل دو فيريتي ان دوطخ مانيير ولكن كنفضل باش نخدمو بالاول حتى كنتمكنو عاد كنبقاو نخدمو بهاد لا طابل دو فيريتي دوزيام طابل دو فيريتي. تري بيان.
غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله لا طابل دو ترانزيسيون دو لا باسكول جيكا. غادي نديرو عليه بتيس رابيل. دونك كما كنشوفو عندنا الكي ان اللي هي ليطا بريسيدون والكي ان بليس هي ليطا فيتير. دونك قلنا ترانزيسيون كيمشي ليا من واحد ليطا بريسيدون لواحد ليطا فيتير. شنو خاصني نعطي لي زونطري ديال لي باسكول نتاعنا، دونك اللي هي الجي والكا. تري بيان. دونك عندنا نعتبروا عندنا كوم دي فاريابل هاد الكي ان وكي ان بليس ليطا بريسيدون ليطا فيتير. دونك عندنا 2 على بوسونس 2، دونك عندنا 4 كومبينيزون. دونك كما كنشوفوا غادي نبداو بلا كومبينيزون نيميرو 1 اللي هي 0 0. دونك الا بغيت كان عندي الزيرو وبغيت تيبقى ليا الزيرو في ليطا فيتير، شنو خاصني نعطي لي زونطري نتاعنا؟ لي زونطري نتاعنا خاصني نعطيهم 0 اكس. دونك الاكس كتاخذ ليا تقد تاخذ ليا لا فالور 1، تقد تاخذ ليا لا فالور 0. كون فوليفو نتوما سمو على حسب لا طابلو تو كارنو حنا نتاعنا واش محتاجين الزيرو بوغ لا سامبليفيكاسيون ولا الان بوغ لا سامبليفيكاسيون. دونك عندنا 0 1 خاصني نعطي لي زونطري نتاعي هي 1 اكس. بالنسبه ل 1 0 خاصني اكس 1. بالنسبه ل 1 خاصني نعطي لي زونطري نتاعنا اكس 0. دونك هذا راه كنا ديجا خدمنا عليه في لا باسكول جيكا. دونك الباسكول جيكا او بيان دي ou bien RS عندهم لا طابل دو ترانزيسيون نتاعو. تري بيان. دونك غادي ندوزو نشوفو لي زيكواسيون دي زونطري نتاعنا. بالنسبه عندنا 3 باسكول. تري بيان. دونك لا طابل دو فيغيتي نتاعنا هو هذا كومبلي. عندنا ايتا بريسيدون، عندنا ايتا فيتير، وغادي نخدموا عليهم ان شاء الله باذن الله. دونك عندنا كي 3 وكي 3 بليس والكي 2 والكي 2 بليس والكي 1 والكي 1 بليس. دونك عندنا 3 باسكول. هاد 3 باسكول عندهم 3 سورتي. دونك هادوك لي 3 سورتي كيكونوا في ليطا بريسيدون وكيتحولوا لنا ليطا فيتير نتاعنا. تري بيان. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لي زيكواسيون دي زونطري بوغ لا باسكول نيميرو 1. دونك عندنا لا باسكول نيميرو 1 هو كي 1. دونك كي 1 هذه هي ليطا بريسيدون نتاعو والكي 1 بليس هو ليطا فيتير نتاعو. تري بيان. دونك من هادو غادي نحاولوا نخرجوا لي زونطري ديال جي 1 والكي 1 ديال لا باسكول نيميرو 1. تري بيان. دونك هادو هما لا طابل دو ترانزيسيون تاعنا ديما كنحطوه قبالتنا باش غادي نخدموا به. دونك عندنا هادو هما لي دو اللي هضرنا عليهم بالنسبه لا طابل دو فيغيتي. عندنا ايتا بريسيدون، عندنا ايتا فيتير، عندنا كي 1 ليطا بريسيدون والكي بلس الكي 1 بلس هي ليطا فيتير. تري بيان. دونك غادي نعتمدوا على هاد الطابل دو فيغيتي باش غادي نعمرو هاد لي زونطري نتاعنا جي 1 والكي 1. كما كنشوف بان خاصني نعتمد على هاد الترتيب هذا ديال 0 1 2 3 4 5 6 بالنسبه نفس الترتيب. دونك غادي نوصلوا ل 6 و 7 وغادي نتكلموا عليها. دونك عندي جي 1 والكي 1 بالنسبه لا باسكول نيميرو 1. تري بيان. دونك عندي ليطا بريسيدون فيها 0 وغادي يمشي ليا ل 1. فاش كنمشي لا طابل دو فيغيتي نتاعنا عندي 0 وال 1، شنو خصني نكتب في الجي؟ ال 1 والكا الاكس. دونك كنكتب ال 1 اكس. غادي نكتب ال 1 اكس. تري بيان. بالنسبه ل 0 1 بالنسبه غادي نمشي من الان للزيرو، شنو خاصني نكتب؟ من الان للزيرو خاصني نكتب الاكس 1 بالنسبه لي زونطري نتاعنا. تري بيان. بالنسبه ل 0 1 عندي 1 0 0 1 1 0. دونك لا ميم شوز غادي يبقاو يتبدلوا ليا غير هاد لي فالور نتاعي 1 اكس اكس 1 1 اكس اكس 1. تري بيان. دونك 1 اكس اكس 1 ل 1 اكس اكس 1 ل 1 اكس اكس 1. دونك وصلنا ل 6. ال 6 قلنا شي حاجه اللي كما كنقولوا كنصوتيو هذيك لي نومبر 6 و 7. دونك ما كيتافيشاوش. في هذه الحاله هذه كنعطيوهم لي اكس، كنعطيوهم الاكس. تري بيان. دونك كنعطيوهم اكس اكس بالنسبه لونطري جي وبالنسبه لونطري كا. كذلك بالنسبه للسات كنعطيو الجي اكس والكا اكس. دونك تو لي كما كنقولوا ليتيد نتاعنا بالنسبه لهاد لا باسكيل هذا كنحطوا الاكس في 6 و 7. دونك اللي بغيتي تعطيهم، ولكن الكونتور نتاعنا راه غادي يوصل لحد الخمسة وغادي يرجع للزيرو. دونك فاش نقولوا 6 و 7 اعطيهم حتى اللي بغيتي. شنو هي بغيتي؟ هي الاكس. تري بيان. دونك من هاد لي دو لين غادي نحاولوا نخرجوا لي زيكواسيون ديال جي 1 وديال ديال كي 1. تري بيان. دونك عندنا لي زونطري نتاعنا جي 1 والكي 1 لا لين نتاعهم، عندنا لي نومبر نتاعنا. دونك غادي نحاولوا نريبريزونطيوهم فاش في طابلو دو كارنون. دونك بور لا فونكسيون جي 1 دونك كما كنشوف عندنا جي 1. دونك كما كنشوف غير من الطابلو عندي 1 اكس 1 اكس 1 اكس اكس اكس. دونك ممكن هاد الاكس نردها كامله 1 وبلا ما نكتب هاد الطابلو دو كارنون ونكتب جي 1 ايتيغال 1. كذلك بالنسبه لكا 1 عندي اكس 1 اكس 1
x1 xx. دونك ممكن هاد الاكس نعطيهم الان هنا وغادي يعمر لي الطابلو نتاعي كامل بالان. دونك في هاد الحاله هادي كنقول بان جي 1 ايتيغال كي 1 ايتيغال 1. دونك غير ملاحظه غير من او ديبار شنو كيبان ليا، ولكن غادي ندوزو كما كنقولوا لا ميثود كما كنقولوا نتاعنا باش نخدموا شويه التيوري. تري بيان. دونك عندي جي. دونك بالنسبه لو نومبر زيرو، لو نومبر زيرو هو هذا. في هذا الترتيب هذا ضروري خاصني يكون هذا الترتيب هذا، حيت هذا هو الترتيب اللي كنا خدينا في لا طابل دو فيغيتي. كي 3 هي الاولى، كي 2 والكي 1. دونك كي 3 كتمثل ليا هي 0 1، والكي 2 والكي 1 كيمثلوا ليا هاد لا لين هذه اللي هي 0 0 0 1 1 اي 1 0. تري بيان. دونك كنشوف بان في لو نومبر زيرو خاصني نكتب الان. دونك عندي 0 وال2 وال4 خاصني نكتب فيهم الان. دونك 0 0 اللي هي الان، وال2 اللي هي 0 1 0 هي الان، وال4 اللي هي 1 0 0 اللي هي الان. لي زوت غادي نعطيهم الاكس. دونك انا قلنا الاكس دونك ممكن نعطيهم ليطا 1 ممكن نعطيهم ليطا 0. دونك بوغ لا سامبليفيكاسيون ديال هذا الطابلو هذا بالنسبه لونطري جي 1 ممكن نعطيهم الان وغادي يعمر لي الطابلو كامل بالان. في هذه الحاله هذه غادي يقول لي بان جي 1 ايتيغال 1 اللي هي في سي سي او بيان 5 فولت. تري بيان. دونك ندوزو لا فونكسيون كي 1. بالنسبه لا فونكسيون كي 1 كما قلنا هي لا ميم شوز بالنسبه لجي 1. دونك كنقولوا بان كلشي عامر ليا بالان ممكن ديريكتومون نخرج كي 1 ايتيغال 1. مي احنا غادي نروبريزونطيهم في الطابلو دو كارنون. دونك الطابلو دو كارنون تاعنا هو هذا. دونك كنشوف عندي الان بالنسبه للان وال3 وال5. دونك الان دونك 0 0 1 هو هذا الان، بالنسبه ل3 0 1 1 اللي هو الان، وبالنسبه ل5 هو الان 0 1 اللي هو 5 اللي هو الان. لي زوت غادي يعمروا ليا بالاكس. الاكس غادي نكونفيرتيهم الان. دونك غادي انا محتاج الان باش بور سامبليفيكاسيون ديال الطابلو هذا. دونك لي كاز غادي يعمروا ليا بالان، وبذلك غادي تكون الكي 1 حتى هي كتساوي ليا الان اللي هي في سي سي. تري بيان. Donc d'après les deux tableaux, les équations de sortie sont J1 est égal à Q1 est égal à 1 ou bien VCC ou bien 5 volts. Donc pour les entrées J1 et Q1. Nous نشوفوا les équations des entrées pour la bascule numéro 2. Donc عندنا la table de vérité نتاعنا. Donc راه كنا ديجا خدمنا عليه. Donc خلينا غير لا لين ديال Q2 l'état précédent و Q2 plus ديال l'état futur. دونك غادي ناخذوا هاد لي دو لين وغادي نحاولوا نخرجوا منهم لي زونطري نتاعنا جي 1 والكي 1. دونك غادي نعتمدوا على الطابل دو فيريتي بوغ لا باسكول جي كا. دونك غادي نحاولوا نعمروا لا فونكسيون جي 2 والكي 2. تري بيان. دونك كما كنشوف عندي من 0 ل 0 شنو خاصني نكتب 0 اكس. دونك غادي نكتب في هاد لا لين هادي 0 اكس. بالنسبه ل 0 1 دونك هي الان اكس. دونك اللي هي الان اكس. بالنسبه الان غادي نكتب الاكس 0. غادي نكتب في لي زونطري نتاعنا الاكس 0. بالنسبه الان 0 خاصني نكتب الان 0 الاكس الان. دونك غادي نكتب اكس 1. بالنسبه عندي 0 0 و 0 0. دونك ال 4 و 5 عندهم ميم فالور. من 0 ل 0 عندي هي 0 اكس. دونك 0 اكس 0 اكس. بالنسبه ل 6 و 7 قلنا اللي بغيتو تحطوا فيهم. دونك غادي نحطوا هذيك اللي بغيتو كنحطوا اكس. دونك اللي بغيتي علاش هادوك دي نومبر حنا ما كنحتاجوهمش. دونك لو كونتور نتاعي كيوصل ليا 5 ريفونير ا 0. دونك كنقولوا صوت كيصوتي لي نومبر 6 اي 7 وبذلك غادي نكتب فيهم. قلنا في ليتيد نتاعنا بالنسبه لهاد لابوسك بالنسبه لهاد الكونتور هذا في جميع لي كا غادي نحط الاكس. غادي نحطهم الاكس غنحطهم في 6 و 7. الاكس اكس بالنسبه لي زونطري جي 2 والكي 2، بالنسبه لجي 1 والكي 1، بالنسبه لجي 3 والكي 3. دونك توجور غنحط لهم فيهم الاكس بالنسبه لهاد لا باسكول هذا. تري بيان. دونك غادي ندوزو لا سامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنون. دونك عندنا هادو هما لي فونكسيون تاعنا جي 2 والكي 2. عندنا لا فونكسيون جي 2 دونك غادي نحاولوا نريبريزونطوها في طابلو دو كارنون. دونك كما كنشوف عندي الان بالنسبه للان. دونك عندي 0 0 1 هو هذا الان. بالنسبه لي 0 عندي 0 وال4 وال5. دونك 0 0 هو هذا والان 0 0 هو ال4 والان 0 1 هو 5. دونك هاد لي 3 عندهم 0. لي زوت غادي ياخذوا ليا الاكس. دونك نشوف بوغ لا سامبليفيكاسيون ديال هاد لا فونكسيون جي 2 كنشوف عندي جروب 2 2. دونك هاد الاكس غادي نعطيها الان وغادي تجمع ليا مع هاد الان وغادي يكون ليا واحد الجروب. هاد الجروب هذا شنو فيه الكي 3 اللي هو بار. دونك ها هو الزيرو فيه. دونك ما كيتشونجاش. دونك الكي 3 غادي نكتبو كي 3 بار. وشنو غادي نزيد معاه. دونك عندي من 0 ل 1 الان شنو كيبقى ليا الان ديال كي 1 هو اللي فيكس.
دونك غادي تجيني جي 2 ايتيغال هي الكي 3 بار فوا كي 1 كي 3 بار فوا الكي 1. دونك هذه بور لا فونكسيون جي 2. ندوزو لا فونكسيون الكي 2. الكي 2 كما كنشوف عندي عندي غادي نشوف الزيرو عندي في 2. دونك عندي 0 1 0 اللي هي 0 وعندي الان فاش في 3. دونك 0 1 1 اللي هي الان. لي زوتر غادي ياخذوا ليا الاكس دابخي لي ريغل اللي كنا شفناهم في طابلو دو كارنو. عندي جروب دو 4. دونك هاد الاكس هادي وهاد الاكس وهاد الاكس غادي نعطيهم الان 1 غادي يتجمعوا ليا وغادي يعطيوني جروب دو 4. جروب دو 4 غادي يعطيني الكي 3. دونك تشونجا من هاد لالين هادي لهاد لالين. دونك كي 3 اليميني. ندوزو نشوفو الكي 2 والكي 1. دونك من 0 1 ل 1 شنو بقى ليا الان ديال من ديال كي 1 واللي هو فيكس هو اللي غادي ناخذوه في لا سورتي تاعنا ديال من ديال كي 2. كي 2 ايتيغال هي كي 1. دونك هذا بالنسبه لا باسكول نيميرو 2. دونك هادو هما لي زونطري نتاعنا. ندوزو لا باسكول نيميرو 3. دونك لا طابل دو فيغيتي غادي ناخذو الكي 3 لا لين ديال كي 3 مع الكي 3 بليس لي طا فيتور نتاعو. هاد لي دو لين غادي نحاول الي دو طابل دو ترانزيسيون غادي نخرج لي زونطري نتاعنا ديال جي 3 والكي 3. تري بيان. دونك كنشوف بان الكي 3 لي طا بريسيدون لي طا فيتور عندي من 0 ل 0. شنو عندي في لا طابل دو ترانزيسيون من 0 ل 0 غيعطيني 0 اكس 0 الاكس. بالنسبه عندي 3 0 0 0 و 0 0 غادي يعطيوني لا ميم ريزولتا 0 اكس 0 اكس. عندي من 0 ل 1 شنو عندي فيها عندي ال 1 اكس. عندي ال 1 اكس. من ال 1 ل 1 شنو عندي الاكس 0. من ال 1 ل 0 شنو عندي الاكس 1. لي زوطخ قلنا بالنسبه ل 6 و 7 كنحطو 3. دونك لا فالور اللي بغينا يا 0 يا 1 بور لا سامبليفيكاسيون. علاش هادو حيت ما كيتحسبوش لينا كيحسب ليا حد الخمسه ويرجع ليا للزيرو. تري بيان. دونك غادي ندوزو للسامبليفيكاسيون بالنسبه للجي 3 والكي 3. دونك كنشوف بان عندي غادي نحسبو الجي 3 لا فونكسيون جي 3. طابلو دو كانون ضروري خصنا ريبريزونتيو جي 3. دونك جي 3 شنو عندي فيه 1 واحد اللي هو 3. دونك غادي نمشي 0 1 1 اللي هي ال1. عندي 3 0 عندي فيهم 0 وال1 وال2. دونك 0 0 غنكتب 0 0 0 1 اللي هي 0 و 0 1 0 اللي هي 0. لي زوط غادي ياخذوا ليا الاكس. كنشوف بان هاد الاكس هادي مع الان غادي تكون لي واحد جروب. دونك الاكس غادي نعطيه الان غادي يكون لنا جروب دو 1. غادي تجينا دونك الكي 3 من هاد لا لين تشونجات بقات ليا غير الكي 2 والكي 1. مادام عندنا فيهم ال 1 دونك لا سورتي لونطري دو جي 3 غادي تجيني هي كي 2 فوا كي 1 كي 2 فوا كي 1. تري بيان. دونك ندوزو لونطري كي 3. دونك كنشوف بان لا طابلو دو كارنو تاعنا. دونك كنشوف بان الزيرو عندي في الكات والان فيها في 5. دونك الكات عندي فيها 0. دونك هي الان 0 0 غنعطيها 0 و5 عندي فيها الان. دونك اللي هي 1 0 1 الان. لي زوط غادي ياخذوا ليا الاكس. كنشوف جروب دو 4. دونك هاد الاكس مع الاكس مع الاكس مع الان غادي يكون لي واحد جروب دو 1 جروب دو 4. ابخي غادي يجيني الكي 3 غادي تاليمينا. علاش؟ حيت هاد لين مع هاد لين تشونجات. عندي 0 1 مع الان مع الان شنو عندنا فيها الان ديال كي 1 هو اللي بقى فيكس. دونك هو اللي غادي ناخذو في لونطري ديال ديال كي 3. دونك كي 3 ايتيغال هو كي 1 كي 3 ايتيغال كي 1. دونك من بعد ما خرجنا لي زيكواسيون دي زونطري تاعنا اللي هما ديال لا باسكول نيميرو 1 هو جي 1 ايتيغال كي 1 ايتيغال 1. بالنسبه لا باسكول نيميرو 2 هو جي 2 ايتيغال هو كي 3 فوا كي 1 والكي 2 ايتيغال هو الكي 1. بالنسبه لجي 3 ايتيغال هو كي 2 في كي 1. بالنسبه لكي 3 ايتيغال كي 1. دونك هذا لا باسكول نيميرو 1 هذا لا باسكول لي زونطري ديال لا باسكول نيميرو 2 هذا لي زونطري ديال لا باسكول نيميرو 3. دونك غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله للشيما تاعنا. اول حاجه كنديرو هي كنحطو لي 3 باسكول تاعنا. دونك هذا لا باسكول نيميرو 1 لا باسكول نيميرو 2 لا باسكول نيميرو 3. ابخي عندنا هذا كونتور سانكرون. دونك غادي نعطيوهم ميم اورلوج. دونك لورلوج غادي تعطى لينا لا باسكول نيميرو 1 غادي تدخل ليا لا باسكول نيميرو 2 غادي تعطى لا باسكول نيميرو 3. دونك اون ميم طون هذاك الشيء سميناه سانكرون. ابخي غادي ندوزو لا باسكول نيميرو 1. دونك عندي جي 1 ايتيغال كي 1 ايتيغال 1 او بيان في سي سي. دونك كما شفنا بان جي 1 ايتيغال كي 1 ايتيغال 1 اللي هي في سي سي. ندوزو نشوفو جي 2. جي 2 عندنا اول حاجه غادي نبداو بها هي الكي 2. الكي 2 عندنا لي ديريكتومون لاياش الكي 1 كي 1 غادي نريوها لاياش الكي 2. ابخي عندنا واحد لو بورت لوجيك اند و بيان اي اللي عندنا كي 3 بار فوا كي 1. دونك غادي نستعملو واحد البورت لوجيك
غادي ندخلو فيه الكي 1 دونك هو هذا الكي 1 وغادي نزيدو معاه الكي 3 بار. كي 3 بار غادي ناخدوها من هذا البوان هادي. لا سورتي نتاع هذا البور هذا غادي نخرجوه نعطيوه للجي 2 دونك الجي 2 تري بيان. غادي ندوزو لا باسكيل لي زونتي ديال لا باسكيل نيميرو 3 دونك عندنا واحد لوبورت لوجيك كي 2 في كي 1 دونك كيما كنشوف عندنا الكي 2 داخله لينا والكي 1 حتى هي غادي ناخدوها من هاد لو بوين هادي دونك لا سورتي نتاعنا غادي نعطيوها للجي 3. ابري عندنا الكي 3 كيساوي ليا الكي 1 دونك الكي 3 غادي نجروها من الكي 1. لي سورتي نتاعنا كي 3 وكي 2 كي 1 دونك لي كي 3 هو لو بيت لو بلي فور دونك داكشي علاش حطيناه في الاول والكي 1 هو لو بيت لو بلي فابل دونك غادي ناخدو كي 3 والكي 2 والكي 1 هما لي سورتي نتاعنا تري بيان. دونك ان شاء الله باذن الله هادشي ما هادي غادي نحاولوا نديروها في لا سيميلاسيون ديال لوجيسيال بروتوز. على بركه الله غادي نشوفوا تيبي نتاعنا سيغ لوجيسيال بروتوز. دونك عندنا كونتور سانكرون موديلو 6 دونك سيكل انكومبلي دونك غادي نحتاجو ان شاء الله باذن الله 3 باسكول دونك عندنا الباسكول نيميرو 1 2 و 3 دونك كنقولوا كونتور سانكرون دونك عندهم ميم اورلوج دونك غادي نحاولوا ان شاء الله باذن الله باش نوريليو لورلوج نتاعنا ديال شاك باسكيل لاياش لورلوج دونك عندهم تيكون عندهم كما كنقولوا ميم اورلوج هادشي علاش سميناه كونتور سانكرون. دونك دخلنا لورلوج نتاعنا ابري غادي ندوزو لا باسكول نيميرو 1 دونك عندنا جي 1 ايتيغال كي 1 دونك جي 1 ايتيغال كي 1 لما نعطيوها الفي سي سي او بيان 1 او بيان 5 فولت. ابري ندوزو لا باسكول نيميرو 2 دونك عندنا كي 1 هي اللي غادي تمشي ليا الكا 1 الكا 2 لونطري كا 2 وعندنا كما كنقولوا عندنا الكا 1 داخله ليا وعندنا الكا 3 دونك كما كنشوفوا الكا 3 بار تري بيان. دونك كما هادي ديال عندنا الكا 3 بار هادي غادي تدخل ليا لاياش الجي 2 دونك هذا كنا ديجا شفنا هاد لي تيود نتاعنا. دابا غير كنديروا ديسان ديال الشيما نتاعنا. ابري عندنا الكي 3 غادي تمشي ليا ديريكتومون لين الكي 1 وعندنا الجي 2 دونك هي اللي غادي عندنا بالبورت لوجيك اللي داخله فيها الكي 2 وعندنا فيها الكي 1 تري بيان دونك عندنا فيها الكي 1. بقى ليا غير لي سورتي نتاعنا دونك هادي البلي فور غادي يمشي ليا هو الكي 3 وعندنا الكي 2 في الميليو وعندنا الكي 1 فين في الكي 3. ندوزو لا سيميلاسيون تاعنا دونك على بركه الله عندنا 001 اللي هو 1 2 3 4 5 0 دونك كما كنشوفوا عندنا كونتور سانكرون موديلو 6 غادي يحسب ليا من 0 جيسكا 5 و ريفونير ا 0 دونك كما كنشوفوا التيبي نتاعنا هو هذا شيما خدامه. ليتيود نتاعنا كما كنقولوا الي جيست دونك هو هذا التيبي نتاعنا سيغ لوجيسيال بروتوز. ميرسي بور فوت اتونسيون كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.